شيء عندي في حياتي النوم قبل كل شيء. وردتي يا وردة. إيه. هلا حبيبتي. انا انزين تخيلي جيت بنام اسمع احد يسوي لي كذي، فهمتي؟ احد هني يجيني يسوي لي كذا، قلت حبيبتي اليوم الاول استحملت، الثالث يوم وش سويت؟ شليتها هي واغراضها بالحمام الله يعزش يعني. انزين خليتها بالحمام وقفلت عليها عشان ما تطلع، بس خليتها اغراض، خليت لها اكل، خليت لها ماء، يعني حمام يعني يعتبر مكان نظيف حلو. اليوم الثاني نفس الحركة وخايف الحمام. ثالث يوم وديتها بيتنا، ما شاء الله على بيتنا عندنا أطفال ما شاء الله، أطفال ما شاء الله خلوها في الحارة. تخيل هي لونها نفس هالوردة، لونها نفس هالوردة اللي واصلتني من عند تي. حلو. أنتي معي ولا مع الأسف؟ زين. يا أبوها حقي بنية، راحت مع أولاد الحارة وتاكل دجاج، هي أصلا المفروض ما تاكل هالأشياء، راحت تاكل دجاج. وجاتك مشمرة صح؟ وجات لي مشمرة يا رجال، أنا أطلق شنب أنا الرجال كذا، سويت لي القطوة. حلو. المهم أول ما قلت حرام أنا ما أبي آخذ إثمها، أخذتها معي وديتها اللي يغسلون، يعني اللي يغسلون وش يسمونه المكان؟ إي رومينج، مو أنا هم. خليتها اليوم الأول نسيتها، اليوم الثاني نسيت يعني إن هي عندي قطوة. الثالث الرابع الخامس السادس السابع دقوا علي قال لي ترى أنتي حاطة قطوة هني يا أختي تعالي خذيها. قلت لهم المهم قلت لهم اي قطوه؟ قالوا في قطوه انت ناستنها. المهم تعرف قلت لهم كم سعر تنظيفها؟ قالوا لي 70 دينار تقريبا او 80 دينار. حلو. انا كنت مطفره يعني، انا عندي جامعه كويتي؟ لا بالكويتي. اي بالكويتي 80 مدري 90 شيء كذي. ايش دعوه؟ نسيتها 7 ايام، اليوم الواحد 10 دنانير تغسيلها وتنظيفها تاكيلها. هم كل يوم استلموها؟ ها؟ مو تبي اكل، هي تبي اكل، عرفتي؟ تبي اكل، تبي والله احلى نصبه. فهم يحسبون كل شيء، مو بس يحسبون التغسيل. المهم قلت له اقول لك انا شاريتها هذه ب 70 دينار، انت خذها هديه حقك. وما حسيت بالامومه ولا حسيت ما حسيت باي شعور. زي حتى انا جاتني كذا لحظه انه انا ابغى يكون عندي بس ما ادري ايش، واروح واشتري واحده دفعت كليتي فيها، بعدين اكلها ونظفتها وكذا اخذت كليه اختي. يلا لمتى وانا اخذ بكلية الناس. صحيح. تعبت رجلي، قلت تدرون خلاص والله اعطي واحده من صحباتي، بس مره كانت صغار ومره حلوين. والله الفروق امانه. خليني لو على جنب. انتي ما ايوه ايش. لا والله امبي يعني. لا انا ما سحبت عليها، انا اعطيتها واحده من صحباتي والله. سمعي تحصل الخواطر. سمعوا وانا انسانه كنت اذا شفت قطوه من بعيد اصارخ واخروها، ما ابي امر هني، ما احب القطاوه. حلو. اخاف وطلوع كبدي ودنيا. حلو. سافرت درست برا. وين؟ درست بمصر طب. حلو. المهم فكله قاعده انا ساكنه بروحي بالشقه. المهم عندي صديقه سعوديه كانت تقول لي ايش رايك تبي لك قطوه تسليك؟ لا انا اكره القطاوه. شلون؟ قالت لي صدقيني يا ريتك تميت تكرهيهم. لا القطاوه اللي بيعون، ولا اشوف قطوه تمد ايدها يعني كانها قاعده تنادي تقول خلود دربنا نفس الغنيه. كان اقول لها سمعي انا ابي هذه لونها ابيض وعيونها زرق صغيره. قلت لها ابي هذه بس بشرط تخلينها عندك في البيت. قالت لي يعني ما حسبنا شيء. قلت لها لا ما ابي اخاف من ناك يمين يسار. خذيتها شريتها. حلو. من يعني انا شقه وغرفه وكذي، نمت بالصاله من الخوف ما ادري شكو يعني شي نفس الشيء. نمت بالصاله، الكنبه اللي نفس كذي بالصاله. انا طويله طولي 173 والكنبه يعني ما بشوفش حبيبتي، انا ربعش. حسيت على كتفي. فريولي كذي لما تكون الكنبه صغيره ريولك فوق شوي. حلو. ونمت بالصاله ولا تنط القطوه على ريولي او انا نايمه. احلى هبوط. حلو. نيلو لا والله قهوة هذه ايس امريكاني يسالوني وش نوع القهوه. زين. فتخيلوا انه نسيت ان انا عندي قطوه اخترعت وبس طبت على ريلي
كان افز ريولي كذي انفضتها وطارت فوق وطبت الارض. كفو وماتت. كفو والله كفو. إن قمت مخترعة وقمت أبكي وحرام. من هني بلشت حنيتي على الحيوانات. المهم انكسرت ريولها. ريولش كان اروح حق البيطري كان يقول لي اعطيها ربع حبة بروفين. الله ربع. يهديش كذا ريول، هذا ريول مال كريستيانو رونالدو شكله. دراني. كان اقوم سمعت كلام البيطري اعطيتها ربع حبة بروفين. فجأة كان تدور تلف كذي تلف صارت باردة وماتت. انت اعطيتيها حبه كامله؟ ربع نفس ما قال لي ربع بروفين. هذا قلت له دكتور ما قبل متخرج. ريولها وكذي. تدرين ايش صار فيني؟ قسما بالله هذا اليوم اللي بدأ تعرفين ضميري ان كل قطوه أيوة، اشوفها أيوة. ابي احتويها ابي اكفر عن ذنبي، احس انا مو ذنبي يعني انا اخترعت. بس جد. اللي صار يزعل بعدين صراحه. قطوه ثانيه بس بوسه كينج بدالها. يا بس ما- ورفت زي ما قال رفسيها بالريول. كويس ما ذبحت البسس. والله شكلها هذاك مو بروفين اللي اعطيتيها. لما تدور دارت زودتي الجرعة عليها مسكينة. شيل هذا. لا حول مسكينة القطوة والله مو ذنب. بس شوف في ناس تقتل ناس بالغلط. رجع قطوة يا عمي سويتي لها عزاء. مو عزة اقول لك تدري ايش صار فيني؟ يا ريت عزمتيني ما أسبوع سويتي أنا أكل؟ أبكي. اسبوع ابكي اسبوع. تعرفين اللي رفيجاتي يلا خلينا نطلع مع بعض نستانس، اطلع عرفتي الافلام اللي انا اطلع ميك اب ودموع كذي انا جد. مستانسه بس مجروحة والله ليه؟ خلود. مجروح قلبي. بخلود خلي النيلو على جنب. انا مره حاسه فيك كان عندي. اليوم كله عدم. لا ما في شاعر ما في والله العظيم انا زي كذا. ضحكت ترى كل احزان. والله أنا زي كذا قلت جبت ما بس في عندي وماما شعر. طلعتها. يا ويلي يا بكيت بكا. شنو صار؟ تخيل ماما طلعتها. هذا الكلام قريب. يا بكيت بكا يا بكيت. وش يعني طلعتها يعني وين خلتها؟ خلاص قالت يعني اعطتها طردتها اخويا برا قالت البيت. خلاص. ايوه حرام. طلعتها. تخيل انا جلست عند باب الشارع تخيلوا اصيح ما في احد مدخلني ما في احد. فمن جد يا اخي البسس يعني كذا تحسينها من العيله تحسين